بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. درس اليوم وهو الأدوية الضرورية في الأقسام الاستعجالية والتي يجب أن يعرفها الطلاب الجدد، وهم أدرينالين، نور أدرينالين، إيزوبريل، أتروبين، كوردارون، ديغوكسين، دوبيتريكس والدوبامين. هذوما بالنسبة لأمراض القلب يمدوهم لهم جينيرالمون الأطباء. Ce sont des médicaments injectables, حقن. L'aspigique, Perfalgan 0,5 g, Perfalgan 1 g. وهم يتمدوا جينيرالمون لارتفاع الحراره، الناس اللي عندهم ارتفاع الحراره ايتافيبريل، والناس اللي عندهم الم سانوتالجيك. لازانتاك 50 ملغ، ريابال، موبرال، جينيرالمون يمدوهم للناس اللي عندهم دي باثولوجي غاستريك، عندهم ديزولسير قرح في المعده. لوفينوكس 02، لوفينوكس 04، لوفينوكس 06 ولوفينوكس 08. البلافيكس جينيرالمون يمدوهم سان لونتي كواغولون، الدواء هذا يخفف الدم وينحي الكايو دو سون، هذاك الدم اللي متكبد هذاك في وسط الارتير ولا ينحيه. غاردينال، فاليوم، ميدازولام، لارغاكتيل، هذوما سو سون دي ميديكامون يمدوهم جينيرالمون بور لي زيبيليبتيك pour protéger le cerveau. وبارفوا يمدوهم حتى لي تروما كرانيال، تروماتيزم كرانيال، الناس اللي عندهم دي زاكسيدون ويتحرك روسهم ولا يضربوا حاجه بروسهم يعطوهم لو ميديكامون هذا. الجلوكوزي ا 30% 10 مليلتر يمدوها جينيرالمون سي سون دي زامبول، يمدوه الطبيب جينيرالمون بار فوا اورال ولا بار فوا بوكال، يمدوه لي زيبوغليسيمي، الناس اللي يجونا نسبة السكر تاعهم هابطة. الكا اسيال والان اسيال والسي ا بلس والمانيزيوم، هذوما سي سون des électrolytes. C'est le chlorure de potassium, le KaCl, l'NaCl c'est le chlorure de sodium, le Ca+, c'est le calcium, ou le Mg+, c'est le magnésium. Ce sont des électrolytes. Généralement, ils me donnent pas généralement fait la perfusion. Parfois du lit في السرنج ويعدوها التريلون. L'Azilix, c'est un diurétique, يمدوها généralement يهبط لا طونسيون، او مام طون اون كا واحد يولي حاصر وعنده دي زودام من فوق خارج ليه وعنده دي بروبليم كاردياك ولا رينال، يمدوها هذه لازيليكس باش ينحيلو هاك ليدام هذاك و سورشارج هيدريك. لوكسين سي ان تريتمون بور لي زيبرتونسيون ارتيريال، سادير يهبط لا طونسيون لوكسين. سوليميدرول 20 ملغ et 40 ملغ c'est un corticoïde. L'hydrocortisone c'est un anti-inflammatoire، حتى هو ينحي لي زانفلاماسيون، ينحي l'insuline généralement تتعدل سوكوتاني، l'insuline تتعدل سوكوتاني سي بور لو ديابيتيك، الناس اللي يجونا نسبة السكر تاعهم مرتفعة. الفينرغون سي ان انتي هيستامينيك، جينيرالمون ساعة يجونا ناس عندهم دي زاليرجي ديرميك، عندهم حساسية في الجلد وتحكمهم دي ديمونجيزون، تحكمهم دي بوان بانكتيفورم، يعطوهم الطب جينيرالمون لو فينرغون هذا ينحي لهم ليربسيون كوتاني هذيك. البريمبيرون سي ان انتي ايميتيك، جينيرالمون بريمبيرون يمدوهم لي نوزي، الناس اللي عندهم داير عليهم قلوبهم كيما إلا اونفي دو فومير وما والفومي با، ولا الناس اللي عندهم لو فوميسمون اللي عندهم القيء، يمدي لهم البريمبيرون هذا يحبس النوزي الفوميسمون. Le profinide, généralement, c'est un injectable. Le profinide, il me donne l'embargo, les douleurs lombaires. Le Voltaren, c'est pour faire les fractures injectables aussi. Il me donne généralement pour les fracturer ou les ont des douleurs fortes, des douleurs insupportables, des douleurs très fortes. Le spasfon, généralement injectable, il me donne pour les spasmes abdominaux. Viscéralgine, de douleur abdominale, c'est pour les douleurs abdominales. L'ixolocaïne à 1% et 2%. L'ixolocaïne à 1% et 2%, c'est une anesthésie locale.
مخدر ريجيونال دون بارتي. مثلا واحد يجي ينحي السنه يعدوا له لانستيزي بال 1% ولا 2% ولا بارتي هذه الداخل باش يقدروا ينحوا له، يعني لوكال ماهوش جينيرال. ولا واحد يجي ينحوا له كيست يعدوا له لانستيزي في لابو نتاعو من هنا ويقدروا ينحوا له لو كيست. سي اون انستيزي لوكال. Salbutamol, généralement, يمدوها للديتريس ريسبيراتوار. الفيتامين K1 والديسينون سي ان هيموستاتيك، يمدوها للناس اللي يجونا عندهم نزيف. جينيرالمون يعطوهم الفيتامين K1 ولا الديسينون. نصيحتي للطلبة ماذا بيا كي يبدو لي ستاج تاعهم في قسم الاستعجالات ولا في كل الاقسام، نتمنى منهم كي يجوا يهزوا لي زامبول، راهم لي زامبول تاع الدوايات تتشابه. تقدر تطيح في لامبول تاع البريمبيرون نتاع الفوميسمون والنوزي، ممكن تولي تشابه الادرينالين تاع لي زاري كاردياك. ما تغلطش تقول راهو زي مرت نهز زي هذا تهزها وتروح تعدلها ديريكتومون، لا، هز لامبول، اقرا الدواء نتاعك مليح، اقرا لامبول نتاعك، اقرا الميديكامون هذاك اللي مدهولك الطبيب، اقرا كي تهز الدواء، اقرا الميديكامون، ثبت في الدواء، ثبت في لا دوز، ثبت في لا فوا نتاع البراسك تاع الانتراميسكولار ولا انترافينوز، ثبت في لا دات دو بيرومبسيون مده الصلاحيه تاعها، اسكميته الدواء اللي هزيتي فيه ولا لا، ثبت في لا كولوراسيون تاع الدواء، اسك الدواء هذا ابيض طبيعي عادي ولا اكحل ولا شكيتي فيه عقب ولا نافيرمي اونسيان ينصحك ولا الطبيب يقول له فوالا ها واش لقيت. ما تسرعش تهز اون امبول تروح ديريكتومون تعدلها بلا قرايه، يعني الانسان يثبت ويعدلها بكل بساطه. نتمنى لكم التوفيق. لا تنسونا بجام واقتراحاتكم والمشاركه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.